فيري نايس very nice. انا لفت نظري ال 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 الانواع الجبن كتير جدا و والناس كيزن هير und schmeckt wirklich sehr gut. Ja. Was gibt's hier überhaupt? Das ist ein holländisches Käsegeschäft. Okay. Wir haben eigene Kühe, Schaf, Ziege. Wir haben alle Tiere selber. Okay. Und die machen seit 1974 machen wir die Käse. هم عندهم بيعملوا جبنة، هم اللي بيعملوا جبنة مخصوص. بيصنعوها. كل حاجة. عندهم جبنة من 3 سنين من 4 سنين. كم نوع في المحل ده؟ Wie viele Sorten gibt's bei dir? Wir machen über 90 verschiedene Käse. 90 نوع جبنة. Ja, aber hier haben wir 35. Die wechseln ab und zu. Ab und zu wechseln wir. Wie viel die teure Käse und die billigste? Ab 9 Euro bis 16 Euro pro Stück. Okay. Mit 8 bis 16 Euro die القطعة. القطعة دي كم جرام؟ اللي هي تقريبا ist das? Ja. Nein, das ist 17,95 Euro. Das ist eine handgemachte Bauernkäse. Das ist ein handgemachter Käse. Das ist die beste Käse, das ist die beste Gouda, die es gibt. Okay. أفضل جبنة جودة موجودة هنا في النمسا هو اللي بيعملها 8-17 يورو. Moment. 17 يورو. 17 يورو جودة. Das ist einfach die beste Gouda. من 74 هم بيعملوا الجبنة ديت. هي تعتبر أفضل جبنة على مستوى العالم من 74. الجبنة دي لازم تقعد سنتين عشان تاخد الجودة بتاعتها. الجبنة ده نوع أفخم وأجود أنواع الاجبان في العالم بتقعد سنتين عشان تبقى بهذا الشكل وجبنه يعني مع التاء زي ما بيقولوا. الراجل بيقول ان هي ده احسن نوع جبنه في العالم. انا عايز اسالك، انت شغال في الجبنه ده يعني وارثها عن حد ولا انت متعلمها فين؟ وانت يا das ist schon dritte generation die Käse macht und es ist eine Bauernfamilie. Ja. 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 Ich mache das nicht selber. وزي ما بيقول ان هو وارثها ابا عن جد، يعني وارث صنعه الجبنه ابا عن جد ومحافظ عليها، ما سابش صناعه الجبنه ومصنع الجبنه. والراجل واقف قمه النظافه وقمه التأنق ومبسوط وسعيد وفخور، ما راحش بقى الليله وراح يشتغل في توك توك ساق توك توك وقعد يقول انا كذا كذا. هي دي الـ البناء العظيم اللي قدامنا، والنمسا العظيمه وفيينا العظيمه، والكلام الحلو اللي احنا بنشوفه بادئ من الصناعات الصغيره وبادئ من الثقافه دي، ثقافه الضيافه، ثقافه الفهم. الراجل دلوقتي واقف معانا وطلع لانه بيعمل ماركتنج، بيعمل تسويق، بيعمل سمعه. الراجل ما قاليش اطلع بره، الراجل ما يعرفنيش وما قلقش مني، قال لي ببيع وبعمل وقعد يشرح لي الكلام، وكمان قال لي خد هديه. انا بس والله ده نموذج بقوله للناس عشان نتعلم. قدامنا نتعلم، والموضوع كله موضوع سلوكي وموضوع ثقافه. يا رب نكون يعني وصلنا حاجه والله دون ترتيب. حتى الراجل زميلي المصور بيقول لي احنا مرزقين واحنا ماشيين لقيت الجبنه عجبتني فقلت اخش اشوف. لقيت هذه القصه، صناعات معموله في البيت، يدوي. انا سعيد جدا، انا بشكرك جدا وسعيد جدا تاني على هذه الهديه. Okay, danke schön. Danke schön für kommen und wenn Sie noch eine Käse haben möchte, wir verschicken das über die ganze Welt. So wenn jemand in die Welt gerne unsere Käse haben möchte, ist kein Problem. وكمان بيتكلم اللي عايز الجبنه دي ممكن اوديها لغايه البيت. لا، الناس بتفكر صح، الناس بتشتغل صح، الناس دي عايزه تعيش وعايزه تتطور وعايزه تتفوق، من حقهم والله يعيشوا العيشه دي. ده احسن نوع جبنه. اوكي. اغلى نوع جبنه عندهم. Das ist handgemachte Bauernkäse. اوكي. Aus Holland. معموله بالايد في معمل فلاحي يعني. يعني دي معموله في معمل فلاحي زي الاسره المصريه زمان عندنا. واغلى نوع جبنه في فيينا في اغلى شارع معموله يدوي في بيت فلاحين في النمسا. نعم. احنا ما عندناش بنخبز عيش اصلا. Ja, sehr gerne. Okay. Wirklich super. So, kommt davon etwas auf Fernsehen, oder? Ja, ja, sicher. Ja? Ich gebe Ihnen ich geb die eine, Karte, ich schicke dann zu dir. Ich gebe eine Käse mit. Okay. Rائع. Ich gebe eine Hedie. ده كل الانواع دي، كل دي 70 نوع جبنه موجوده
والناس قاعدين كله بيدو بهدوء شديد والناس مبسوطة والراجل ذوق. لو احنا في مكان تاني الراجل انت بتعمل انت وهو يمشي عشان الضرايب ومش الضرايب. الراجل قال انا عندي اغلى عندي 90 نوع جبنة او 80 نوع جبنة اغلى نوع بكام ب 17 يورو و رائع رائع. وكمان كريم راجل كمان جاب لي شكرا. وكمان اداني يعني هديه مش ممكن منتهى الكرم والضيافه والبساطه واستقبال الناس. هو استفاد ان انا هقول هذا الكلام هحكي هذا الكلام هنشر هذا الكلام. الراجل وراي قاعد معدي مبتسم بتعمل ايه بتصور ليه انت منين وخد. وفي الاخر نموذج قدامنا للسلوك كيف يتم التعامل مع سايح اهو قدامنا. لا نظرت ولا اتكلمت هو ده اللي حصل بالظبط. ثانك يو بيتشير. شكرا okay. شكرا بيتشير. شكرا كتير يا رب نتعلم يا رب نتعلم. فعلا انا سعيد جدا ويعني انا معدي فلقيت المكان كل انواع الجبن. بسال خالد المصور زميلي قال لي هو بيتكلم الماني طبعا وموجود بيتكلم نمسا يعني مقيم في النمسا بقاله 20 30 سنه. فبيقول لي انه ده افخم محل في فيينا. الراجل طلع جاب اغلى نوع جبنه قال لي ده معمول في بيتري فيه صنع يدوي. زمان كنا بنعمل حاجه في الفلاحين بنخبز وبنعمل جبنه وبنعمل بيض الاسر المنتجه. خلاص كله دلوقتي بيشتري بشكل خلاص الدوله بتشيل كل حاجه. بيتهيألي لازم نتعلم. وادي والله انا دون ترتيب كل اللي بيحصل ده دون ترتيب. والضيافه كانت العنوان والتواضع كان العنوان والبساطه كانت العنوان. هو ده اللي احنا عايزينه.